حكمة اليوم هي حماقة الغد. ملخص كتاب ثرثرة نفسية، نسف خرافات جيل المساعدة الذاتية. تأليف ستيفن برايرز، بصوت ولاء خوالده. هل أنت ممن يتبع النصائح والتعليمات الواردة في كتب تطوير الذات والتنمية البشرية؟ إذا كان الأمر كذلك، فإن عليك إعادة النظر في الأمر كرة أخرى، لأن أغلب هذه الكتب مملوءة باللغط والتناقض، كما أن السمة العامة لهذه الكتب تدل على أنها تبنى على تصورات وتوصيات من وضعها، لا على أبحاث صحيحة ومدروسة. فما يميز علم النفس أنه يدرس مفاهيم عدة كالقيمة والمعنى، كما أنه يبحث في تفاصيل الذات البشرية وقيادتها بأفضل السبل للرقي بمهارتها وتطويرها. لذا يسعى هذا الكتاب إلى حمل القارئ بعيداً عن الأمل الزائف والنهوض به من برك وحل التنمية الكاذبة، إذ جاء حاملاً أساس التفريق بين كل الادعاءات النفسية. الفصل الأول: الخرافة الأولى، الشعور بتدني احترام الذات هو أصل كل شيء سيء في حياتك. كلما تأرجحت ثقة الشخص بنفسه، ازدادت احتمالية ميله نحو كل ما هو سيء وغير مرغوب به، خاصة فئة المراهقين، إذ من الممكن أن يقودهم ذلك إلى التصرف بعدوانية أو الانخراط في سلوكيات مشبوهة. ففي بعض الأحيان يعتبر تدني احترام الذات السبب وراء مصاعب الكثير من الناس والعديد من المرضى، حتى أولئك الذين يعانون من عقدة نرجسية التي تكونت بالأصل لتعوض النقص الداخلي في قيمهم الذاتية. قد يبدأ تدني احترام المرء لذاته جراء تعرضه لبعض أنواع التنمر في حياته. بعدها يبدأ عقله يهيئ له فكرة أن كل ما يقال عنه من أشياء سيئة هي بالفعل موجودة وصحيحة، فيحيط نفسه بفرضيات تنقص من قيمته وتقلل من شأنه وتستمر في إحباطه. يرتبط مفهوم تدني احترام الذات بعدة مقومات، مثل الممانعة في التغيير والسلبية، أو حتى في عدم محاولة الأشخاص تفهم حقيقة أن المشاعر حتى السلبية منها قد تدفعهم نحو العمل. يجب على الشخص أن يمتلك الشجاعة والاستعداد للتضحية والجرأة في رسم طريق جديد أكثر إشراقاً لحياته، مليئاً بالأهداف. وهذا ما ينقلنا إلى الخرافة الثانية. الفصل الثاني: الخرافة الثانية، سعادتك مرهونة بتحقيقك للنجاح. خلال رحلة تحقيق النجاح في أي مجال، على الشخص أن يضع أهدافاً واضحة تكون بمثابة خطوات متتابعة للسير على طريق تطوير ذاته وصقل مهاراته في المجال الذي يتقنه. هناك عدد لا بأس به ممن يعتبرون الحصول على السعادة بمثابة الوصول إلى البقعة المضيئة التي يرجونها من النجاح، لكن ما سيصدمك هو أن هذا وهم سرعان ما يتبدد. في عالم الأعمال مثلاً، قد يسعد الشخص بامتلاكه العقار الذي كان يحلم به. لقد سعى بجد للحصول عليه، لكن ذلك الفرح لحظي وسيتلاشى سريعاً، وذلك ينطبق على كل من يهدف إلى تحسين نوعية الحياة من الناحية المادية، دون الالتفات إلى الأهداف الأخرى التي قد تعطي معنى للحياة. كما يجب الحذر من الأهداف الممتدة
المقرونة بزمن طويل، تلك التي تستنزف طاقة الأشخاص الذين لديهم سجل إنجازات ضعيف، ولكنها قد تحفز أولئك الذين هم في أعلى سلم النجاح في طريق الوصول للهدف النهائي أو لنقل الهدف الأعلى، فالأهداف لا تنتهي. والجدير بالذكر أنه كلما فشل الشخص بتنفيذ بعض الفرعيات تراكمت وأصبحت نكسات تحد من قوة اندفاعه نحو هدفه، وهزلت روحه المعنوية. لذا ينصح لمثل هؤلاء البدء بأهداف صغيرة كبداية تحفيزية تعزز من سجل إنجازاتهم وتكسبهم الطاقة اللازمة لتحقيق المزيد والمزيد. إن طبقت ذلك، تحضر لتفكر بالخرافة الآتية حالاً. اقتباس: تقدير الذات العالي ليس رفاهية، إنه ضرورة لأي شخص لديه أهداف مهمة لتحقيقها. الفصل الثالث: الخرافة الثالثة: التفكير الإيجابي ذخيرة لمواجهة عقبات الحياة المتنوعة. في مجتمعات عدة يعتبر التفكير الإيجابي ذخيرة لمواجهة عقبات الحياة المتنوعة، ويمكن بناء هذا النوع من التفكير بعد محاولة النجاح في بعض الصعوبات كمكافحة الأمراض أو خسارة الوزن مثلاً. حينما يبدأ الحديث عن الأسلوب المتفائل في التفكير، يتبادل إلى الأذهان تأثيره في رفع الحالة المزاجية للشخص وآثاره على سلوكه وإبعاد الاكتئاب عنه. لكن عندما يسيطر التفكير السلبي على العقل، فإنه قد يتسبب بأمراض عقلية، والحل عندها هو استبدال ذاك التفكير بالتفكير الإيجابي. حينما يحاول الأشخاص المصابون بتدني احترام الذات استعمال أسلوب التأكيدات الإيجابية، فإنهم يقعون ضحية الشعور بالبؤس المضاعف بسبب إدراكهم للفرق بين ما هم عليه وما يريدون الوصول إليه، فتصبح المشاعر الإيجابية وقتها مصدر ألم لهم. فبمجرد التفكير بشيء لا يعني الوصول إلى الهدف ما لم يصاحبه العمل الجاد وتحدي العوائق بأنواعها كافة. وبمقارنة التفكير الإيجابي والسلبي، فإن التفكير بشكل إيجابي يعود على الشخص بثمار النشاط والسعادة والتعاون. في المقابل، فإن التفكير السلبي يشجع على الاهتمام بالتفاصيل والتفكير المتعمق مع الاهتمام بالعالم المحيط. وقد أوجدت بعض الدراسات أن الاكتئاب يعزز من الأداء في بعض المهام. ففي الثقافات الآسيوية يعتبر الشخص المتفائل بشكل مفرط غير واقعي وضعيفاً داخلياً وغير ناضج كفاية، باعتبار أن التفكير الإيجابي المفرط يؤدي إلى الأنانية والإفراط في تقدير الذات، حينما يعتقد صاحبه أن كل تلك التأكيدات الإيجابية واقع فيطالب بها، وخصوصاً إن كانت تلك التأكيدات تمارس كعلاج للشخص المكتئب. لكن برأيك، هل يتصرف كل من الذكر والأنثى بذات المستوى من المشاعر؟ الفصل الرابع: الخرافة الرابعة: النساء والرجال كائنات مختلفة عن بعضها البعض. لقد ساد منذ زمن طويل اعتقاد بأن كل من النساء والرجال كائنات مختلفة عن بعضها البعض، إذ يرى صاحب كتاب الرجال من المريخ والنساء من الزهرة
أن السبب وراء ما يحدث بين الجنسين وعلاقتهما ببعضهما هو الفشل في تقدير مدى اختلافهم. وكان من أهم آثار هذه المبالغة في وصف الاختلافات بين كلا الجنسين تكوين ما يدعى بالفصل العنصري النفسي. ولكن مما قد يصدم البعض معرفة أن هناك نقاط تشابه كثيرة وقوية بينهما. لقد تم التوصل لحقيقة أن الرجال يشعرون بنفس المشاعر التي تشعر بها النساء أثناء المواقف العاطفية، لكنهم يميلون إلى اختزال هذه المشاعر وكبحها، فيصعب ملاحظتها أو معرفة وجودها. عندما ظهر تأثر النساء بتلك العواطف بقراءة موجات الدماغ، كان على الباحثين استخدام طريقة أخرى لقياس تفاعل الرجال، فوجدت النتائج أن بالمتوسط تتماثل التفاعلات لكلا الجنسين. نعم، تتماثل، ولكن تعتبر المرأة أكثر تفاعلاً واتصالاً مع مشاعرها من الرجل. وقد وجد أيضاً أن كليهما يتصرف بنفس الطريقة في الإطار العدواني. من جانب آخر، تحدد البيئة للأطفال كيف يكون كل من الذكر والأنثى. بالتالي يمكن ملاحظة أن البعض تبدو تصرفاتهم مدفوعة باتجاه التفسير العام لمجتمعاتهم، وقد يتأثر البعض بها ويجعلها من سمات شخصيته عندما يقع في وهم كونها حقيقة. وهذا تماماً ما يدعونا للانتقال إلى الخرافة الخامسة في التنمية البشرية. اقتباس: تحديد الهدف هو الإيفاد بأنك ستكون راضياً فقط عندما تحصل على ما تريد. الفصل الخامس: الخرافة الخامسة. اعتنِ بطفلك الداخلي. تعد الطفولة مرحلة بالغة الحساسية في حياة أي شخص، إذ يختزن الطفل خلالها مشاعره وتجاربه، خصوصاً تلك التي قضاها مع والديه. لذا يعتقد الكثيرون أن جروح وذكريات الطفولة لها تأثير على تكوين الشخصية البالغة لأي شخص يتشبث بها، ويكونون طفلاً في داخلهم يختبئون خلفه حين يشعرون بأنهم ضحايا بشاعة مجتمعهم وواقعهم. عند النظر للأفكار العامة حول الطفولة، تظهر معان عدة كالعفوية والفضول والإبداع والعاطفة والقدرة على اللعب. لا يمكن القول إن التعاطف الفطري تجاه الأطفال لا يوجد منذ القدم، بل ارتبطت فكرة كون الأطفال مصدراً للإلهام والسعادة. وبالمقارنة مع الطفل الحقيقي، فالطفل الداخلي الذي يقبع في زاوية ما داخل الشخص يتسم بنوع من الإدراك المطور، إذ يوجد فقط للاختباء وإلقاء اللوم على الآخرين. لذا على هؤلاء الأشخاص التخلص من الشعور بالظلم والاضطهاد عن طريق التخلص من ذاك الطفل في داخلهم. حينما يحتضن الشخص طفله الداخلي ويتقبل الحقائق وعدم كونه ضحية لأي شيء، سيتقبل حتماً فكرة أن كل ما مر به هو جزء من الأشياء التي كونته حتى أصبح كما هو عليه الآن. فالمرء بطبيعته أقوى مما يعلم، إذ لطالما اعتقد علماء النفس بوجود طاقة غير محدودة وغير مستغلة في داخلنا. إذا ما ركزنا طاقتنا هذه على الهدف الذي نسعى إليه، سنبدع في الوصول إليه. إن هذه القناعة بقدرتنا على القيام بأي شيء قد نكون مشبعين بها منذ الصغر، وفقاً لما تعلمناه من ذوينا. فالوالدان هما الأساس في تنشئة نفسية أبنائهما.
لكن توقف قليلاً، هل هذا صحيح بشكل كلي أم شبه خرافة من خرافات التنمية البشرية أيضاً؟ الفصل السادس: الخرافة السادسة. الوالدان هما الأساس الوحيد في تنشئة نفسية أبنائهما. يشعر الآباء بالراحة عندما يجدون أن أطفالهم قادرون على التغلب على الصعوبات التي يواجهونها، فهم على يقين تام أن مسألة نجاح أطفالهم أو فشلهم تقع على عاتقهم، وهو كذلك في الغالب، إذ يحمل الوالدان أوزار وأخطاء أبنائهم بغض النظر عن تفكير وقرارات الأطفال واختيارهم بسبب الانخراط مع بعض الأصدقاء. لكن من ناحية أخرى، عندما تنظر إلى التوائم، يمكنك استنباط حقيقة أن لكل شخص منهم شخصيته المتفردة عن الآخر، بالرغم من كونهم تلقوا ذات العناية مع نفس الوالدين، لكن كان لطبيعتهم الداخلية وتأثرهم بمجتمعهم المحيط أثر في تفرد كل شخص منهم. وعموماً، إن توفر بيئة آمنة من شأنه جعل الأطفال يتجاوزون مرحلة بناء ذاتهم دون أي آثار جانبية. فكرة بارزة من الكتاب: قد يكون علم النفس قادراً على تقديم اقتراحات حول ما يصلح لبعض الأشخاص في بعض الأحيان، لكنك أنت فقط الخبير في كيفية أن تكون أنت، فبطبيعة الحال لم يجرب أحد من قبل أن يكون أنت. الخاتمة: في عالم تراكمت فيه كتب المساعدة الذاتية، بات من الصعب على الباحث فيه النجاة من دوامة اختلاط هذه الكتب. لقد صعب على القارئ اصطياد المعلومة الحقيقية، لذا جاء الكاتب بالمعلومة الصحيحة وقدمها كوجبة للقارئ، مخلصاً إياه من هذا التشتت. وهنا يجب ألا ننسى بأننا في نهاية المطاف بشر، ولسنا كاملين أو مثاليين، وعلينا الاعتراف بهذا. لذا فلنقلل من الضغط على أنفسنا بفكرة وجوب تحسين شتى جوانب التخصصات فينا، وأن نبدع بكل شيء. تقبل نفسك، طورها على نحو منطقي ودون مبالغة، حتى لا ينقلب الأمر في النهاية عليك وتخسر نفسك.